بقالنا كام يوم كده بنسمع على حادثة حصلت في مدرسة في الهرم محافظة الجيزة، وهو تحرش أو اغتصاب يعني طفل عندها 5 سنين في حفلة كانت معمولة في رأس السنة. ولما مسكوا الجاني وكشفوا عليه طبعا لقوا عليه قضيتين وواخد أحكام عالية قوي. طيب، فين بقى كان إدارة المدرسة من الأول؟ اي واحد مفروض بيدخل المدرسة بيشتغل شاري حتى الكانتين مأجره، بيطلبوا منه الفيش والتشبيه، ولكن هو ده ما حصلش. لان لو حصل كان الحادثتين دول بالاحكام اللي عليهم ظهروا. يبقى الجاني الحقيقي مع المتهم هو إدارة المدرسة، اللي هي سمحت لنفسها ان هي تأجر الكانتين من غير الاطلاع على الفيش والتشبيه الخاص بالمتهم. مش عشان الفلوس يبقى فيه اهمال كبير. متوقعين من واحد بالمنظر ده ايه هيدخل بين الاطفال، هيعمل ايه غير كده واسوأ من كده؟ لنا الله.